يا حيف على اللي صار بسوريا، راحت البلد والشعب ضاع. كنا 23 مليون عايشين بخير وأمان ومحبة، هيك برفة عين راح كذا مليون. ليش؟ لك سوريا أم العالم كلها، ما في ولا دولة عربية وقفت جنبها. ليش؟ رغم إنه سوريا ما تخلت ولا على دولة عربية ولا رح تتخلى. شو هالمؤامرة اللي ساوت فينا هيك؟ شو؟ وليش هيك صار؟ ليش؟ 10 سنين سوريا عم تنزف، 10 سنين يا حكام العرب، 10. أهل الشام عاشوا بحرب وبحصار وبدمار وظلم وبكى وألم، ولكن ما في دولة عربية رفعت إيدها وسندت سوريا. يلا معليش، ما حدا بدوم غير الله. راحت الناس المنيحة واحترقت الذكريات. هالكم سنة اللي عشناهن كنا عايشين أحلى حياة، بس هلأ راحت البيوت وراحت الجيران واحترقت الذكريات، ما ضل لنا شي. هاي حال السوريين، اللي مات واللي هاجر واللي بالسجون. قديش مر على راسنا أيام صعبة، قديش شباب بعمر الورد بالأراضي ملحوشة شقف. بس برافو، برافو يا حكام العرب، برافو. هالكم سنة هدول راحت ناس كتير بسوريا ما لها ذنب. يا حكام العرب، هدول عرب سوريين مو يهود. يا رب ترجع الأمن والأمان لسوريا يا رب، وتحمي الشام وأهلها يا رب، يا رب، لأنه هالكم سنة اللي مروا علينا ما عاد فينا نشيل أكتر من هيك، ما عاد. مثل الشجر منموت. وحرام اللي صار بسوريا، وحرام. لما بتقتل تذكر عم تقتل خيك، ولما تهدم تذكر عم تهدم بيتك. لما تقتل تذكر عم تقتل خيك، ولما بتهدم تذكر عم تهدم بيتك. سوريا موجوعة عم تنزف دموعها، سوريا موجوعة عم تنزف دموعها، عولادها الكانوا شموعة، عأهلها صاروا غرابة، عأهلها صاروا غرابة.